يصدم، وهذا اللي يموت، وهذا اللي ما يطيع امه، وهذا اللي تبون. هذا قلب، هذا انها المخدرات يا عباد الله. لا لا، السيارة شبت، السيارة شبت، طف المسجل، طفه، لا تموت يا اخوي على معصية، طف المسجل السبيكة، مت على معصية صحاب السوء. قفل السيارة، بعد ما قفل السيارة تقفلت البيبان والسيارة من بجت. الشمري بس السيارة من بجت، وش تقول للمكتب؟ يا يا ويلي ولا والعلقة تأمين شامل. يا الله، يجينا. تكفى يا ابو مشاري، السيارة ما عليها تأمين شامل، وش اسوي؟ لا لا، وش نقول للمكتب؟ تكفى يا ابو مشاري، يا ابو مشاري، والله لي هدف، اصبر بس. يا ابو مشاري السيارة شبت وقبعوا اثنين من العيال. يا ابو مشاري اثنين من العيال قبعوا. الله يا ابو يسعدك. شغل الله، طلع، راح السرعة يا شباب. اخ جاك دعم يا مطوع، لا تروع. احلى. يلا طبق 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 طبق، خربت. لك الحق تحكم علي. طبق طبق طبق. ابشر ابشر. طيب طف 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 هذا. طيب طف. الحكم الاول، حكم لك ثلاث احكام. لي ثلاث احكام. الحكم الاول، الله يبيض وجيهكم ويحرم وجيهكم على النار اللي دعمتونا، خليته يسكت هذا، لأن بطبق عليه الاحكام. الحكم الاول انك تجيب لك حبل وتربط روحك وتموت، تخلص الناس. واللي ينصح الانتحار، انتحار يا ويلك. اسمع يا الله، اسمع اسمع. يا والله لعلم امي، اخيرا لقيت مطوع، لقيت عليه الذلة. يما اسمع، يما قوم، يما اسمع، يبي يتهرب. يما انا لي هدف يا اخواني. يما الله يبيض وجهك. في مطوع هنا ايش يقول؟ يقول حط لك حبل وشنق عمرك. هذا هو اسمه ابو مشاري، هذا هو الحين. ها شوف راح لامه عشان ها قايل والله منهم، والله انه قال يا هلا ابو والله انه قال. اقول يتكلم امي، يكلم امي يا ام سعود. الله يطول بعمرك على الطاعة. ولدك هذا اعدم الناس على وجهك. هذا تحرير ثلاث احكام، ثلاث احكام. طبق طبق. انتحار يا ويلي ولا وش مطوع هذا لا تنفذ له اي حكم. والله يخرسي، والله يخرسي اليوم. تقول مالي ولا يقول هلا يا ام سعود، وش شفتي يا حرمة مشاري؟ شوفي ولد راجلس هذا. انا اقول يا ويلي ولا، يا ويلي ولا. خلاص انا اقول والله ما اسكت. في ناس جهال، في ناس يتابعونكم ويطبقون الحكم. وهذا نفسك. لا لا نفسك مين. الله يجزاك خير يا ام سعود، الله يجزاك خير. اي بس تحريرك على وما تسمع. هو مشانك، هو قالها يمه، بس بيسمعك ناس، في ناس مرضانا هنا معنا وبيقتدون بك، يقتدون بك. ليش يا ام مشاري؟ يقول اللهم اجعلهم شهداء. إيه ليش؟ لا شهداء. قل لا تصد، لا تصد، تسوي فيها اني انا الحساس. وش خليته طيب؟ يا ابو المسيارات لا تهرب من الاحكام، لا تهرب من الاحكام، اصبر ثلاث احكام، اصبر. اصلا الحكم الثاني. اسمع، الحكم الثاني من فوق السطح تطبق على راسك كذا، على راسك. اسمع اسمع يا رجل، انا لي اسمع. الحكم الثاني من فوق السطح على راسك. الحكم الثالث، الحكم الثالث ابي اتكلم خمس. الله اني داري انك خسيس يا الخسيس. 5 دقائق اقول انطم انطم انطم. لا والله يا سعود، والله يا انك خسيس. اسمع والله يا انك خسيس. اقول انطم ولا كلمة. اسمع بكمل. انطم انطم. اربط على راسك. الثانية من فوق السطح. الثالث اتكلم 5 دقائق. اختار حد. ابى نط فوق السطح. يلا. والله لا نط. اقسم بيت الله اللي من حل القسم انه نط، واللي اللي حاكم علي انه انت. اقسم بيت الله اللي من حل القسم انه نط، انه نط. من السطح. من السطح. على الطلاق انه نط. واللي حكم علي مطوع. والله يا ولد. اسمع غير الحكم، غير. انا رايح. غير. لا رايح. جاهز واعطيك الاحكام. انا بس اسلم على امي. اسمع. لما تبين شيء. ودعه. انا وش قلت لك هنا قبل؟ قلت لك كلمة. مع السلامة. طيب تعال. اما ما عاد اقدر يمه. حكموا علي، واذا ما طبقت الحكم يقول زلابه ما طبق. يقول زلابه، بيقول ما زلابه، يقول لا زلابه. انا اقول لك كلمة. ان الشخص هذا اللي محكم الحكم الاول اما له حكم. انت الموت. والله يا وجهك خسيس. والله تقول امي انك انت خسيس. تحكم علي تقول ما ولادها الوحيد اللي يتيم، اللي ما عند امها الا هي، وهي ما عندها الا انا. تقعد تقول نطلب. طيب لا تنفذ الحكمين. نفذ اني اتكلم 5 دقائق. اتكلم 5 دقائق. خسي. نفذ. كل كلامك كله خسي. كل كلامك كله ما ادري، كل نفس الكلام. خلاص عرفنا احنا بنتوب. احنا نعرف نصلي، نعرف. ها وش بعد؟ وش تبي تقول؟ وش تبي تقول؟ لا قل لي وش. قيمي.